تتذكرون شكل المشربيات قبل، وهذا شكلهم بعد. شوفوا نظافة وليمون وثوم، شوية نقوي المناعة مالتهن على مود نجهزهن للإنتاج. طبعا أنا أنتج صيفي وأنتج شتوي، خاف تقولون نخلص الموسم، لا إن شاء الله ننتج. أحط لهن مبردة أو وسيلة تبريد وينتجن الطيور، لأن ما نتجن الشتاء كله ما تعبانات. فهاي الخطوة الأولى بترتيب المحمية، يعني جاي أحسها خطوة كلش متقدمة. والمشربيات راح أغير شكلهن هن والمأكليات، بس أريدكم تصبرون علي. شوفوا ما شاء الله هذا شكل المحمية. خلي ينزلن يشربون المي، راح أطلع أني خلي يشربون المي براحتين.